ايمن الكوارطي بعد ما كان كيقول هاد الهضرة باللي ما غيتزوجش حتى يولي لاباس عليه. الزواج راه قفلناه شحال هادي. انا كيبان لي الزواج ولا داك الشيء يقدر يكون الصاد لواحد 29 30 عام ديالي، فهمتيني؟ تنكون بداري بطوموبيلي مستقر بخير، فلوس كتدخل، فهمتيني؟ تما فاش غنبدا حياتي. باع الماتش وتزوج. يا واش العشرة لاباس عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنهضروا فيه على زواج ايمن الكوارطي وكمية التنمر اللي جا هو والزوجة ديالو بعد ما تزوجوا، واش بصح قال عليها هاد الهضرة؟ ولكن راه ما كذبوش، صافي راه هادشي اللي قالوا في هاد الفيديو راه صحيح. حيد ما نبقاوش ننافقوا في بنادم، خايب خايب زوين زوين، مجبه عندك الجبهة عندك الجبهة، السلام عليكم صافي. انا ماشي منافق ولا غير كذوب ومونتاج. ولكن قبل ما يبدا هذا الفيديو بغيت نقول لكم سمحوا لي بزاف على هاد التعطيله، راكم عارفين غير مع الصيف والسفر غنبقى ديما نتعطل عليكم ونقول لكم سمحوا لي. غير ضحك العشران صافي، دابا سالا الصيف ما كاين غير الفيديوهات، الناس كيخدموا في الصيف في العطلة، انا حتى كيسالي الصيف عاد كنبغي نخدم. المهم العشران راه لحت واحد الاغنية ديالي اللي باقي ما شافهاش يدخل يشوفها، الرابط ديالها كاين لتحت في صندوق الوصف، وعطوني الاراء ديالكم كيف جاتكم. دراري قصدو دروكا حشيش طابة مدقوقة شنو ذنبهم لا بغاو يعيشو في دالوكا، نص اللي قصدو البابور ما وراسهم في البحور بغاو يشوفو العالم الاخر حياتهم مشات غير فابور. وإلا كنتي جديد معنا في هاد القناة خلي subscribe باش تنضم للعائلة ديالنا، وكيف ما ديما خلي commentaire فيه فركوس باش ناخذ لكم شي screen وندوزوه في الفيديو الجاي، بغينا هاد تبلبل في les commentaires. ويلاه نبداو في الفيديو. ايمن الكوارطي يمكن كلكم كتعرفوه، كيدير فيديوهات في يوتيوب كيرياكتي على بنادم، بين قوسين كيتنمر على بنادم، معروف عليه اكبر متنمر في اليوتيوب المغربي. شوفوا شوف بلاصة ما يدير هكا ولا شي حاجة مصب على بنادم، صبعو يشهد للمغاربة كاملين. انا كمان مع وقت. المهم العشران الفيديوهات ديالو ناضيين وشبعانين ضحك، ما يمكنش تتفرج في شي فيديو ديالو وما تضحكش. قبل بعام العشران كان قال باللي ما غيتزوجش حتى يدير العاقه والطوموبيلات والفلوس داخله، راكم فاهمين. الزواج راه قفلناه شحال هادي. انا كيبان لي الزواج ولا داك الشيء يقدر يكون الصاد لواحد 29 30 عام ديالي، فهمتيني؟ تنكون بداري بطوموبيلي مستقر بخير، فلوس كتدخل، فهمتيني؟ تما فاش غنبدا حياتي. واجيو تشوفوا معايا دابا هو بعد عام. والله حتى الاخر على الشرع. المهم العشران تزوج الله يكمل عليهم، ولكن اللي ما بغاش يتفهم ليا هو هاد الضجة كاملة اللي ناضج عليهم بالتنمر على الزوجة ديالو. هاد الشعب المغربي والله حتى بزاف، واحد قال ليه كون غا خليتي امك تختار ليك، خويا كنت كنحسدك في كل شيء الا هادي، صبرتي حتى عيتي وتزوجتي بصاحبك، اول مرة ما نحسدش. والله حتى بزاف هادشي العشران، على الاقل بنادم يحترم غير المشاعر ديال ديك السيدة، واخا بنادم ما يكونش عنده القلب ما يكتبش هاد الكومونتيرات بحال هكا، وعارف باللي هي غتقراهم. هو اختار ديك البنت يكمل معاها حياته، متزوج بها حتى عرف باللي مقتنع بها وكيبغيها. بنادم خاصو شوية يديها في راسو. وهاد الفيديو العشران كاين اللي كيصاحبو بصح، ولكن راه ما كذبوش، صافي راه هادشي اللي قالوا في هاد الفيديو راه صحيح. حيد ما نبقاوش ننافقوا في بنادم، خايب خايب زوين زوين، مجبه عندك الجبهة عندك الجبهة، السلام عليكم صافي. انا ماشي منافق، لا راه ماشي بصح غير مونتاج ملاصقين شي مع شي. المهم اللي عجبني في هاد ال couple هما انهم بقاو كيديروا فيديوهات وما مسوقينش، واللي بغى يقول شي حاجة يقولها. تخيل دابا معايا امل اي disque حطيتي على هاد الفيديو غيجي معاه مثلا هذا كيبانوا بحال ال AI كتحركوا بحال شي robot. oui حتى الفيديو يجي بحال. ايمن طالق هاد السرح بغاو يتنمروا على اكبر متنمر في المغرب. هذا زعما دابا هادو اللي كيجيو كيبقى يزومي لك على وجهك، انت دابا مثلا كتحرك هكا هو غيجيو يزوم وها وحشة يا screen هادي ولوحه. ويلي بنادم واخد حياته بجدية. المهم العشران انا ما عجبنيش ال plan فاش تنمروا على دريه ما دايرة لا بيديها لا برجليها، مازال كنت تنمروا عليه هو راه جات معاه حتى راه عارف راسو اش داير فيه وشي. المهم العشران هذا ما كان في هذا الفيديو، عارف باللي الفيديو جا قصير ولكن راه ما عندي ما ندير، هذه غير البداية فهمتوا، غير التسخينات راه باقي جاي الخير ان شاء الله، وما كاين غير الفيديوهات. وما تنساش الى عجبك الفيديو تخلي واحد like ضروري وشي commentaire زوين بحال وجهك، وتهلاو. دراري قصدو دروكا حشيش طابة مدقوقة شنو ذنبهم لا بغاو. vida.